وبركاته. सीखना थोड़ा ही थी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا وداعيا إلى الله سبحان الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان الله ما شاء الله وبشر وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. اللہ نعرے تکبیر، عظمت رسالت، عظمت صحابہ، عظمت قرآن، استاد القرآن جناب قاری محمد رسول اللہ مالکی صاحب، نعرے تکبیر. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وتوكل على الله وتوكل على الله. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى سبحان ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله. ألم يجدك يتيما فآوى ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله.